معلومة جديدة في يوم جديد. ما تنساوش ال like، ما كنتوش عجبكم الفيديو dislike والاشتراك باش ديما نكونوا على تواصل. تنتمنى المبتدئين يستافدوا. السلام عليكم الاخوان. بالنسبة السؤالات اللي تيطرحوا عليا، يقول لك اودي راه التجارة الالكترونية احسن من التجارة العاديه، انني نبيع كوافر، انني كذا، انني هادي فيها الفلوس، لا هادي ما فيهاش الفلوس. دابا حنا ما تنهضروش على ان هادي فيها الفلوس وهادي ما فيها الفلوس، تنهضروا ان الناس راه يلاه راه ما عارفينش هاد ال domaine. بحال انت مثلا بحال واحد الانسان مثلا عارف التجارة الالكترونية راه فيها الربح طبيعة الحال، ولكن واحد ما عارف، حنا تنزعموه في البداية انه يتعلم، يبدا بواحد الحاجة اللي سهلة، واخا الله يجعلو ما يبيع حتى كابل، المهم راه دا واحد التجربة، انه شرا واحد الكمية ديال الكابل تخسر واحد 300 درهم ولا 500 درهم، ومشى لواحد السوق وفرش، بقى تيتشمش تما. نقولوا حنا ما باع حتى كابل، هادي راه من رابع المستحيلات، الضروري غادي يجيب الله الرزق ديالها، لقاش كل واحد يجيب ليه الله الرزق ديالو. ولكن من هادي اننا تنزعموا واحد اخر انه ما نزعموش انه يريح، ماشي تا يتعلم التجارة الالكترونية، راه فعلا تنعلموهم التجارة التقليدية، حيت من هنا لقدام ما كاين التجارة الالكترونية. هادشي ديال التقليدي ما غاديش يبقى. هادشي مثلا نشد محل فيه الزحام وفيه فهمتي فيه الناس غادية وجاية، ما داكشي ما من هنا لقدام ما غاديش يولي المعيار ديال التجارة. غتولي التجارة دابا الالكترونية، bouton الراق بغا بنادم تعيط الكلافو دياليه تخلص، خلص رزقك. إيه حنا اللي بغينا نفهموا الانسان انه واحد راه ما كاينش ما عارفش، بينا حنا نزعموه ما عارفش شنو هو ما يدير، عنده مثلا واحد الرزيق ما عارفش شنو غيدير، وداك الرزق الا ما خدموش الا ما استثمروش غادي يبقى ليه تياكل فيه. اللهم احسن اللهم يدير واحد البركة وياكل فيها ويبقى ليه فلوسه ويبقى ليه راس المال ديالو، احسن من انه ويتعلم تجربه ويتعلم فهمتي، يتعلم شحال من حاجة، يشوف ناس جداد، يشوف وجاه جداد. كيما حنا الحمد لله تعرفنا على ناس جداد وفادونا وتينصحونا، وشحال من واحد نصحني وشحال من واحد تيتمنوا فايده ودا مني فايده، وهذا هو اللي مضمون في هذا الشيء. ماشي انني مثلا هذا المحتوى تنطرق انا راه للمبتدئين، الناس اللي يلاه ما عارفينش. كاين اللي مسكين راه كاينين هادو، راه كاينين بزاف، كاين اللي ما عارفش، ما عارف ما يدير، مسكين عنده كذا ما عارف ما يدير والو، لا تجارة دي يقدر يمشي للتجارة الالكترونية يخسر رزقه كامل مثلا، ولا يضيع وقته تما. راه كاين شحال من واحد انا تيجي التجارة الالكترونية وتا هو تيتشمش، تيبقى ما لا تجارة الكترونية وما يعرفش ليهاش بكاع يخدمها، ما خصو تجارب، خصو تجارب باش تنجربوا واننا هو اللي فيه الشراء ونخرجوا للارض الواقع نتعلموا. هادو الناس اللي يلاه هما اللي عارفين المجال ديال كذا، وهذوك راه بوحدهم ما تنهضروش عليهم هذوك راه. ولكن الناس المبتدئه راه كاينين الناس بزاف، راه كاين عدد كبير وكبير بزاف اللي هي مريح باغي غير تيدبر على الخدمة، الخدمة هي ما كايناش، اللي بيخدمك ما غادي يخدمك ما والو، تتبقى تتسنى وانت ما خدام، خصك هادي والمصاريف والمسائل، خصك هادي خصك هادي خصك هادي، خصك شحال من حاجة، ما تعول على والديك راه ما يمكنش، راه الله يحسن الاعوان، الوقت غالي، هذا تمشي للسوق كلشي غالي، الله يحفظ الخضرة كلشي. ولكن الا حركتي راسك واستثمرتي راسك فراسك راه تيجي الله النصيب. غير هي تتعلم انك باش تمشي للسوق ديال الالكتروني، راه التقليدي عاد باش الكتروني، ومن بعد من هنا لقدام بيولي الالكتروني. ومن الاحسن انه تتعلم وكذا، وتقدر تخسر في هذه التجارة تربح في هذه التجارة، المهم تدي واحد التجربة، ماشي بحال انني من اللي كانوا تيقولوا من الحماره، انني من الحماره الطيران نقول نخرج انا على عباد الله، ولا واحد اخر تيدير واحد الفيديوهات، ولا لا ماشي على اللايكات ولا على داك الشيء، لايكي ولا ما تلايكيش، ما انا ما عنديش انا السوق في داك الشيء. هو انني نوجهك لواحد الطريق اللي انك تصور منه واحد على حسب التجارب ديالنا، انك تصور منه واخا ما تاكل وما تشرب وما تصير على راسك، خاصك شي حاجة تشريها، عجبتك شي حاجة تشريها، ما تنتظرش من عند شي واحد اللي كذا اللي غادي يعطيك ولا غادي تعطيه والو. خدم من راسك، حيد نهرسوا هاد المسائل هادي. وكاين الناس اللي تيحشموا دابا ما عارفين، بابا تقدر الحشمة عندهم تيوجههم، ياك فهمتي. دابا راه تاثر، انا تنصح الناس يمشيو مثلا يديروا دورات كذا، راه واخا شتي دير كاع دوره في هادشي في التجارة ولا هادشي في التليفونات فاش خدامين ولا كذا، هذاك راه تيأثرك. دابا هذاك استاذ راه مثلا وعلى حسب دوك التجارب اللي دوز تيأثرك، تيتسمى تأثير مزيان تينفعك. ولكن ضروري انك تخرج لارض الواقع باش غادي تكتسب ديك التجربة اللي غادي تخصك، سواء في التجارة الالكترونية، سواء على لاقاش. التجارة الالكترونية كما تنقولوا ال market هكا، على راه تتاجر مع ناس ما تتعرفوا ما تيعرفوك. ها كواره ما فيها حزاره، خصك تعرف باش ما توقعش في النصب. حتى هي راه مجال كبير وبحر عاوتاني، راه فيه النصب والاحتيال وفيه الكذوب وفيه شحال من حاجة والمشاكل ديالو حتى هي. كل حاجة حتى التجارة التقليدية دابا حتى حاجة ما. التجارة التقليدية اللي هي هادشي، مثلا عندي حانوت تنبيع نشري تنصاوب صنايعي، المسائل هذيك تتسمى تجارة تقليديه، تيجي عندك الناس مباشره، هذا راه فهمتي. وكذلك التجارة الالكترونية انك ما تشوفوها من وراء الشاشة، طق طق، ما عرفتي تاجر مع اي واحد يكون كيما بغى يكون، طق طق، المسائل كذا، تيصيفط لك تتصيفط ليه، تاخذ الفلوس، تاخذ هو سلعتو، انت تاخذ رزقك. ولكن كاين طرق باش انه ينصبوا على الناس بحال هذا الشيء. اللهم انت تعلم بعدا كيفاش تتاجر، كيفاش تبيع وتشري. راه حتى هي التجارة التقليدية تتعلمك انك تاجر مع الناس من وراء الشاشة ديال التليفون ولا ال PC. حتى راه هضره وكلام وكيفاش تقنعو، راه ماشي سهل انك باش تقنع واحد ال client يشري من عندك واحد ال produit ولا واحد. ضروري خص يكون عندك تجربه، خص يكون تقابل، تكون تتبيع وتشري في شي حاجة في البدايه. هادو بالنسبة للناس اللي مبتدئه، تنهضر في الناس اللي مبتدئ باش تنذكر الناس اللي يلاه بداو. ماشي سهلة انك تحكم، راه خصك ضروري تحكم مع الناس مباشرة كذا وهنا وتفهم الاخر. انت غادي تدي التجارب، مثلا تخدمي واحد العام، شتي ذاك العام ما تصور فيه كاع والو، راه عندك انت الربح، عندك تجربه كيفاش تتعامل مع الناس. حاول ان بنادم اللي ما هادو تنهضروا الناس اللي ما خداماش، راه حتى كيما التجارة التقليدية عندها مساوئ، حتى التجارة الالكترونية راه عندها مساوئ. حاول انك انت ما خدام ما ردام ما عندك حتى شي حاجه، دير هادشي اللي تنقولوا وسير للسواق وفرش كذا وريح. راه ما يهمكش انه ما يشريش من عندك حتى شي واحد، لا تقول الزحام ولا كذا، رزقك غادي يجيبوا لك حتى لعندك الله، حتى لعندك غادي يجيبوا لك الله. كون بنادم هي المعقول، تاخذي واحد الاتجاه واحد المعقول، ما تغش حتى شي واحد، تكون على يقين ان الرزق ما تعرفوش منين غادي يجي، وتتوليك فكرة اخرى، فكرة تعطيك فكره، فكرة تعطيك فكره. ما ماشي احسن شي هذا الشيء التجارة وكذا احسن من انك تمشي تخدم في الشركات ولا يلاه تتعلم واحد الشركة تتبقى ديما. دابا مثلا يشوف هي الشركه، دابا انت تعلمتي عند الصناعه، ديما تجي عليك واحد النظرة ديما انك راه زعما تعلمتي عندنا، ديما كتيديو عليك ديك النظره. حاول انك الا خدمتي في شي domaine تضرب فيه واحد العام ولا عامين، تبدل، ماشي تبدل ال domaine، تبدل داك البلاصة اللي انت خدام فيها. سير البلاصة وشوف النظرة كيف يهزوا عليك هذوك الناس اللي يلاه خدمتي عندهم، مثلا ما فايتش خدام عندهم، هذوك اللي فايت خدام عندهم وتعلمتي عندهم ديما تيهزوا عليك واحد النظرة بالله هما اللي زعما علموك وكذا والمسائل. وهذا الشيء راه معروف، هذا الشيء راه ما فيهش المناقشه. حاول ان الانسان يدي التجربه، راه كل راه قال لك اللي فاتك بليلة فاتك بحيله. تندير التجربة ديالي مع المده، ما عجبتنيش، ما سلكتنيش، نعاود ندير تجربه اخرى شي حاجة اخرى، نعاود نخدم في شي شركة اخرى. المسائل جاب الله في شي شركة جمعت شي بركه، بانت ليا شي حاجة ما احسن، نعاود نبدل، فهمتي؟ حيت دابا الاغلبية الخدمات الشركات هي ال contrat فيها 3 شهور ولا 6 شهور، ما كاينش الترسم، ما غاديش ما بقاش كاع تيبان ليا نهائيا. راه بحال خدام ديال راسك، بنادم تيضيع وقته ويحرطوا عليه. المهم بعدا احسن اللهم هي انا تنفضل اللهم تخدم احسن ولا تبقى مريح، لاقاش الراحة ما تفيدك والو. خدم كاع شتي ما تخدم غير بدرهم 10 دراهم في النهار، راه عندك انت رابح، احسن ما انك تريح النهار كامل وفي المحا في الدار وغادي جاي هادو الصحاب وكذا والمسائل. وتنصحك انك تعزل الصحاب في هذا الشيء، هذه نصيحة لله، الصحاب يكونوا مزيانين، حيت كما قلت انسان بحال البونجا، فين ما غمس، فين ما تغمس هذيك البونجا تتجبد، بحالو بحال العقل ديال بنادم، غمستي في وحدين الكارو وكذا والحشيش وداك التخربيق راه غادي تولي انت بحالهم، غمستي في وحدين معقولين وكذا انت راه غادي تولي بحالهم. حاول انك تختار الاصدقاء ديالك، حتى هما راه مهمين في الحياة وفي اي حاجه، لا في التجارة لا في اي حاجه، حيت هما اللي غادي يزعموك وغادي يوريوك المسائل. اللي عنده شي تجربه غادي يوريها لك وانت غادي تتوكل على الله. غير بالنسبة لهاد الاخوة اللي تيقولوا لي راه انا عندي التجارة الالكترونية احسن من التجارة التقليدية غتبقى تشمش، راه داك الشيء راه حاجة طبيعيه. راه الانسان الا كان معلم في واحد ال domaine راه ماشي بحال واحد ما معلم. حنا تنديو تنقولوا للمبتدئين انه يديروا الممارسه، يبدا بعدا في الاول الا خدم واحد السيمانة راه يكون على يقين غادي تكون عنده تجربه ويطور راسو. ماشي قلنا ليه حنا مثلا بقى تتبيع وتشري انت. حياتك كامله. هادي تجربه، راه هادشي من نخرجوك حنا من هاد القوقعة اللي انت فيها. بالنسبة للمبتدئ اللي ما خدام ما ردام، تخرجك من هاد القوقعة انك تبيع وتشري وكذا، وإيش اللي صورتي تاكلو كذا، راه احسن لك من انك تبقى حدا الدار ولا تعول على واحد يعطيك واحد المبلغ كذا في الشهر ولا كذا. راه ما واخا يكون كاع عندك كاع الفلوس، كاع اللي يكون عندك، ضروري انك تحتك مع الناس. والاحتكاك تيكون بهذه الطريقه، انك تمشي تخرج وتقابل مع الناس في السواق كذا، عندك موتور، ما عندكش الموتور، الطوبيس، الكيران، سير البريص، اسواق بعيدة كاع انت عليك الطوبيس. دابا مثلا راه كاين اللي تيدي كيلومترات من مدينة لمدينة، ولا دابا كاع مثلا بالنسبة لمراكش هنا راه تيدي الطوبيس عندنا حنا حتى لقلعه السراغنه كاع. قلعه السراغنه راه جبده، ما عارفك حتى واحد، ما عارفش حتى شي واحد، تبيع وتشري مع الناس تما كذا. حنا تنقولوا الناس اللي بيبعدوا، مثلا كاين اللي تيبيعد على الناس اللي تيعرف انه باش يكريديو عنده كذا، وكاين اللي تيبيع انه بنادم ما يشوفوش كاع شنو تيدير باش يقول لك لا تيحضيوني المسائل. هادشي تنتمنى من الدراري يديروه، تنتمنى كلشي يتبع هادشي، واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجة يقولوا لي ونتناقشوا وكذا. راه الا تناقشنا والمسائل راه مزيان، والله يستر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.